السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين ومتتبعاتي الغاليين الأوفياء. كنعاود نجدد تواصلي معكم ولقائي معكم من بعد هذه المدة الغياب طويلة بزاف، ما كنشوفكمش ما كتشوفونيش، ولكن دائما وكالة زينب لجميع العقارات دائما كنجيب لكم عروض جديدة. اليوم جيتكم بعرض جديد عبارة عن واحد المحل اللي هو بتصميم ديال الصالون بالنسبة للناس اللي عندهم projet ات ديال الصالون. هذا واحد الصالون زوين بزاف، يعني la finition ديالو تبارك الله زوينة، غتشوفوها معايا ان شاء الله في la vidéo. الموقع ديالو سيدي عبد الله، تجهيز ديال سيدي عبد الله سلا. الناس اللي مهتمة بهاد les projets ديال الصالون جبت لكم هاد المحل. المساحة ديالو 90 متر. مهم كما قلت لكم هذه هي المكازه ديالنا. كما كتشوفوا معايا هذه السده وفيها واحد البيت اللي هو بالالومنيوم. كما سبق لي وتكلمت قلت لكم la finition زوينة بزاف، la finition ما شاء الله زوينة. واكيد يعني الناس صحاب les projets ديال الصالونات هذا projet مناسب جدا، وفيه العلو عالي، الدريجات ديالو تبارك الله زوينين، la mosaïque، الصباغه. مهم يعني اللي هو عنده هذا ال projet راه يدخل على هذا المحل اللي هو معروض للكراء. احبائي الكرام هو الكرا. غادي نقول لكم معلومات وفي نفس الوقت غنخليها لكم في صندوق الوصف. المساحة ديالو 90 متر، كاين هذا المحل وكاين la cave تحت منه، يعني 90 في 90. اللي باغي ياخذ غير هذا المحل بوحديتو ياخذو، اللي باغي كذلك يعني يكري يعني la cave اللي تحت التخزين ولا شي اغراض اخرى، فهو كذلك يعني معروضين جوج للكراء، سواء المكازه هذه اللي بالسده ديالها و la cave كذلك اللي هو المساحة ديالهم 90 في 90 متر. العلو تبارك الله كما كتشوفوا معايا راه فيه العلو و la finition ديالو زوينة، يعني مشروع ممتاز جدا في تجهيز سيدي عبد الله. الثمن ديالو احبائي الكرام دخلوا عندي الرقم اللي غنخلي لكم الواتساب ونعطيكم باقي التفاصيل كاملة. واللي بغى يحجز موعد ديال la visite ان شاء الله نحجزوا ليه موعد la visite. اللهم يسر ولا تعسر يا رب العالمين. شكرا لكم احبائي الكرام على سعة الصدر ديالكم وكذلك على تعليقاتكم الايجابية. انا ما كنتكلمش على التعليقات السلبية ولكن التعليقات الايجابية. شكرا بزاف لكم وان شاء الله.